السلام عليكم، ça va؟ كلشي بخير؟ كيف بقيتو؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم غادي يكون شوية مغاير على الفيديوهات اللي ولفت كنت كنحط. هاد المرة هادي بغيت نمشي لولجه، اول مرة غادي نمشي لها من مورا ما حيدوها من البلاصة اللي كانت فيها في الاول قدام البرج. دابا راه ولات في التاي ديال سلا. Alors كنت باغا نمشي لها، قلت نصور لكم فيديو نديكم معايا. دابا شوية عندي الكوزينة مازال ما مقاده باش نصور فيديوهات، donc قلت نشارك معكم بحال هاد les vidéos هادو، وإلا عجبوكم قولوها ليا نبقى نصور لكم بحال هكا. Alors هنا راه كان نهار السبت، كان الجو غزال ومشمش، الحمد لله ما كان لا برد لا شتا لا حتى شي حاجة، mais الله يرحمنا يا ربي. Donc هنا راه حاولنا نطولوا الطريق شي شوية. كما كنتو عارفين راه كانت الولجه جهة البرج، mais شحال هادي من بعد هاد الاصلاحات اللي ولا كيديروا في الرباط وهادشي كامل اللي كيبدلوا، donc كانوا ريبوها كاملة وولات جهة الطريق ديال سلا. انا كان كيسحاب لي زعما غير في الاول ديال سلا، mais apparemment ضربنا الطريق. المهم ça va، نقولوا الطريق بحال اللي غادي المهدية بحال هكا، donc في التالي ديال سلا. mais الطريق كانت زوينة الحمد لله، زعما غاديين ومفاجين. بعض المرات كيخصنا غير بحال شي خريجات بحال هكا، غير ندورو غير نتساراو بالطوموبيل، ما نخسروا لا فلوس لا حتى شي حاجة. mais الحمد لله كان داز النهار زوين. Donc هنا حاولت ندوزكم هاد الطريق هادي، غادي تشوفوا هنا المسجد، من بعد غادي تشوفوا واحد المنظر غزال. عرفتي عجبني الناس خارجين مسالين، غير كيتمشاو على رجليهم، مجارين وليداتهم حداهم. هانتوما غادي تشوفوا كما قلت لكم، تشوفوا معايا الناس خارجين طالقين رجليهم. ديك الشميشه كانت غزاله صراحة الله. عرفتي انا قلت لكم ما كاين لا برد لا حتى شي حاجة، غير ديال التمشى فيها. هنا راه هبطنا على الجامع، هانتوما كتشوفوا معايا راه واحد المنظر غزال من هنا. عرفتي دابا كنهضر وانا عاجبني الحال، من حيت اول مرة كنشوفو في هاد الوقيته هذا. موالفه دائما كندوز مع الطريق اما بالليل في ديال العشيه، mais الطريق كانت غزاله غزاله. نتوما كتشوفوا معايا راه حاولت نساليكم شي شوية. هنا كيف ما كتشوفوا معايا راه حنا قربنا لها، هانتوما كتفوت وتفوت وسلا، من بعد كتلقاو Bricoman، هي راها لاصقه على Bricoman. صراحة الله هي راها واريه زعما، ولكن ضروري خاص الطوموبيل باش ديبلاصاو ليها، خاصكم الطوموبيل، sinon je pense بعيدة. المهم من الرباط راها بعيدة. صافي هنا يلاه وصلنا. انا كان كيسحب ليا القدنية شوية خاوية ولا، mais صراحة الله راه كانت عامرة، كانت عامرة، الناس كيجيو كيجيبوا وليداتهم. دابا ماشي انا كان كيجيب الله نلقاها خاوية، ما لقيتهاش خاوية. هنا راه حاولت فاش دخلنا حاولت نصور لكم شوية، ما بغيتش نصور الناس. Donc هنا بدينا باول حاجة لقيت قدامي هو هاد الكراسي هذا مع الطوالي ديالهم. عرفتي حمقوني هادو اللي كيكونوا في شي جريدة ولا شي حاجة، واحد المنظر يكون فيهم مع ديك ال vert يكون غزال. هنا حتى هادشي ديال الدوم حتى هوايا، هاد les vases هادو الكبارين تشوفوا بالالوان هادو حمقوني. انا قلت لكم شي جريدة ولا شي la cour يكون كبير يديروا فيهم باللوينات. كيف ما كتشوفوا معايا هادشي ديال الطين، هاد القصاعي هادو تا هما باللوان كانوا فنين. عرفتي كاين شوية شوية من الحاجة من داكشي traditionnel، كلشي كاين منه شوية شوية. هنا حتى هادشي ديال الخشب اللي بغاة شي حاجة واجدة ناضيه، بلاكارات واجدين، كوافوزات، طبالي، كلشي يعني واجد. هنا هادو عرفتي فكروني في ايامات الطفولة، كانوا عندنا هاد الصندريات هادو، عرفتش ماما شنو كانت كتعيط لهم. المهم كانوا حنا عندنا في الفيرما، الناس اللي هما la famille اللي تعقل عليهم، حتى ماما راه تشوفهم غادي يعجبوها. كانوا عندنا جوج في الصالون كانوا فنين. ايوا صافي هنا حتى هادشي ديال ديك البراسليات، داكشي traditionnel، داكشي ديال الكور اللي كيجي كيعجبهم. هنا شفنا حتى هادشي باللوينات، وشفنا هادو اللي ديك سقاية الماء اللي كيهبط منهم الماء. ايوا لالا ولدي هنا وقف، راه بقينا شي ربع ساعة وهو منبهر بهذيك السقاية اللي كيهبط منها الماء، حلف لا زاد ليا. ايوا صافي هنا حتى هادو عجبوني. شوفوا انا الحاجة اللي صورتها عرفوها راه عجباتني. كانوا مدليين بحال هكاك ب les couleurs، ديك les vases اللي مدليين كيجيو زوينين في شي جريدة دايرينها ولا شي حاجه. انا عندي واحد الجريده، المهم واحد la partie صغيره، كنقول والله الا هاد اللوينات هادو يجيو فيها فنين. صافي هذا ما كان. حتى هادو ديال الخشب صراحة الله، ديك الصندريات وديك البلاكارات اللي كيكونوا واجدين، اللي ما تحمق راسك لا مع معلم لا حتى شي حاجه، ممكن تمشي تاخذهم من تماك. وهنا هذا هو المحل اللي حمقني، اللي عجبني بزاف. شوفوا هاد الكويسات هادو ديال café crème ولا ديال شي tisane، واعرين، عجبوني بزاف. عرفتي ما متلينش، ما كاينينش فيما مشيتي، كاين شي حاجة اللي unique كتمشي تما كتدي تاخذها، زعما شي حاجة ديال الولجه. هنا حاولت نصور لكم الاشكال ديال الكويسات هادوك اللي عجبوني. ممكن اللوينات. كاين هنا هاد الزلايف هادو ديال رمضان حتى همايا. الصراحة الله هذا هو اكثر محل عجبني في هذاك الشيء كامل، هذا هو اكثر محل عجبني. شوفوا هاد الطاس هذا ديال الماء ومزيونين. كاينين حتى كيسان كبار ديال الماء، كاينين ديك les tasses صغيورين، كاينين ديك الكويسات ديال café crème، كويسات ديال اتاي. ممكن ديروا اللي بغيتو. المهم انا حاولت نساليكم معايا، تشوفوا معايا الناس اللي ماشي في الرباط ولا شي حاجة تقدروا انكم تفرجوا معايا. voilà هنا هادو اللي فيهم القليبات هما اللي حمقوني. كاين فيهم هذاك اللي وريتكم في الاول ديال café crème ولا ديال شي tisane ولا هانتوما هادو. كاين هكاك طويلين، كاين اللي عراضين، كاين اللي مربعين، وكاين الاشكال والانواع. والصراحة رخاصين، زعما ماشي غاليين، رخاصين. هنا هادو الكويسات ولا ما عرفتش هادوك اللي كيديروا فيهم السكر يتحطوا في الصينية. عرفتوا انا من غير هادشي عجبوني حتى واحد les bols، ما عرفتوش يبانوا لكم هنا ولا لا. واحد les bols عرفتي كيجيو زوينين، اما ديال فقاص ولا غريبة. نهار ديال العيد هكا كيجيو عامرين تبارك الله، مبهجين في الطبسيل ولا في الطبلة، زعما كيجيو مبهجين، كيجيو فنين. عرفتي هنا تمشي تاخد واحد 6 ديال الزليفات، 6 ديال الطبيصلات باللوينات، عرفتي كيجيو في الطبلة، يجيو فنين فنين. شوفوا هذا مهم، ماشي طويل بحال الاولاني اللي عجبني، ماشي طويل بحالهم، ولكن حتى هو زويون. واسمحوا لي على التصوير، ولكن راني كنحاول ندير مجهودي كنصور لكم. شوفوا هذا فن، هذاك فيه ديك النقيطات كحل حمقني. حتى هاد الكويسات هادو ديال اتاي حتى هما فنين واعرين. هما كاينين هاد باللوينات، ازرق مفتوح، ازرق مغلوق، ال vert، ال jaune. ها هما شفتوا هادوك الزليفات اللي كبار، المهم بحال كيديروا فيهم البوب كورن، يدار فيهم تشيبس. ولكن انا فكرت زعما في دواز داتاي كيجي فيهم زوين بزاف، ولا شي شلاضه ولا شي حاجة، المهم كيجيو واعرين. هنا عند هاد السيد هذا فيهم حتى هادوك les bols كبارين، راني حاولت نصورهم حتى هما ديال الجرده. حتى هاد المحل حتى هو راه اللي حداه حتى هو عجبني، فيه ديك الطبيصلات وديك فين تقدو دواز داتاي فنين. شوفوا هاد الكويسات هادو بالخط العربي حتى هما غزالين. هاد الكويسات هادو راه فيهم طايه صغيرة وفيهم طايه كبيرة، المهم صغير ديال اتاي و café crème ولا café noir، وكاين ديال الماء ديال الكبارين. شوفوا حتى هادو باللوينات، فيه ال noir، ال rose، bleu، jaune، فيه كلشي. هنا غادي نكون كان شوية ديال ندير فضيحة، راه كنولي راجل شنو باغا ناخذ، حتى ما حسيتش وبداك الشيء كلشي كان غادي يطيح. الحمد لله ما طاح حتى شي حاجة، ما تهرست حتى شي حاجة. ولكن عرفتي الصراحة راه هاد البلاصة ما خصهاش الدراري الصغار. انا راه مشيت مع ولدي، راه بغى يحمقني، كنخاف مشي يهرس شي حاجة، وداك الشيء مزيرين، ويعني ما حاطين بزاف ديال الماعن، يعني هو كيدوز كيلعب غادي يهرس لكم شي حاجة. donc من الاحسن ما تديوش الوليدات الصغار. شوفوا هادوك ديك الكويسات اللي مكتوبين بالخط العربي فنين فنين. كنتمنى بحال هاد الفيديو هذا يعجبكم، واللي ما مشتركش في القناة يشترك فيها باش يوصلكم كاع جديد. وانا قلت لكم دابا راه غير الكوزينة باقا ما وجدت ليا باش نصور فيديوهات ديال les recettes. ان شاء الله على ما توجد نبداو les recettes نصوروهم ان شاء الله باذن الله. شوفوا هادو فين عرفتي هاد الكويسات انا حمقوني، ما كرهتش ندي منهم شي 12 وكل كاس في لون. عرفتي كي تجي في الصينية محطوطة يجي فن. دوك الطويجنات حتى هما الصغارين. شوفوا هادوك الزلايف ديال رمضان واعرين واعرين بزاف. سمحوا لي على التصوير والله الا سمحوا لي. شوفوا راني غير مبتدئة، شجعوني شجعوني. ان شاء الله المرة الجاية تكون la qualité ديال التصوير احسن. هادو تا هما عرفتي هاد les taches شحال حمقوني، بقيت شحال وانا واقفة كنشوف فيهم، حمقوني فنين. ديك ال rose وديك ال vert وال bleu واعرين واعرين بزاف. باش تعرفوا راه هاد المحل هذا ديال الماعن اللي عجبني راه هو اللي طولت فيه. اما حتى الشيء الاخر كنت غير كندوز من حدا داكشي ديال الدوم ديال الخشب، داكشي ديال الطين، كلشي كنت غير كندوز من حدا. mais هادو هما اللي حمقوني. وما غادي نخليكم تخليو ليا في les commentaires شنو شريت. نتوما راه بينت لكم، يمكن راه عرفتوني شنو شريت، ولكن راني بينت لكم هنا. راني خديت ليا وخديت لعكوزتي وخديت لماما حتى هما، خديت لهم. انتما تقولوا ليا في les commentaires شنو بان لكم خديت. et voilà. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى لكم مشاهده ممتعة. شكرا بزاف، واللي ما abonné ش في la chaîne يت abonner باش يوصلكم كاع جديد وتشجعوني. شكرا بزاف.